Bonjour tout le monde، اليوم حنديرو un moelleux glaçage de chocolat، biscuit اللي نديروه souvent معاكم، بزاف خفيف. نحط لكم le lien ديالو، درناه déjà plusieurs fois معاكم. وعندنا la mousse au chocolat، هنا عندنا le sirop A30، درتو café، goût café. Sirop A30 نعرفو كامل، قلنا كيلا سكر 2 كيلات ما à l'ébullition، نحسبوا له 10 minutes، نطفيوه ونديرو l'arôme اللي حبينا. تحبي ديري vanille، تحبي ديري citron، ديري واش حبيتي. اليوم درتو goût café. انا عندي هاد ال moule يجي عالي، نديرو المونتاج فيه. قطعت الكارطون حسب le diamètre تاع le moule تاعي. انا ولفتوني نخدم toujours يكون الكارطون من تحت، باش كي نرفد l'entremets ديالي نرفدو بال carton، même كي نغلاسي ولا نديكوريه، toujours ال carton يكون فيه. Voilà، انا les biscuits دوبليت la quantité. شوفوا هنا خدمت ستة ستة كيما هادوما. Toujours نديرو عالي. انا ما نطيبش البسكوي، والفتوني نطيب بسكوي، نطيب بشوية بشويه، ما نطيبش un biscuit ونقطعوه parce que tellement il est léger. باش نوريكم باللي راني خادمه 6 pièces، هنا كاين ثلاثة وهنا كاين ثلاثه. Alors نبداو نحطو premier biscuit. دوك تشوفوني المونتاج. Voilà، هذا شوفوا هذا البسكوي ما يسحقش بزاف sirop. نحطو la mousse، نقدر نخدمو ب la cuillère، يلحق la cuillère لتحت. Voilà، نزيد deuxième biscuit. نبيبه Désolée، نسيت ما درتش mode avion، صونا لي تليفون، c'est pour ça تكوبا. Mais انا كملت le gâteau تاعي biscuit فوق biscuit. En dernier واش درت له؟ بسكوي الاخراني اللي حطيته شربته شوية وحطيت هذه la chantilly، la chantilly chocolat اللي نقول لكم toujours ندير لها الماء كتر la poudre de chantilly. قلت لكم ندير 100 غرام de poudre de chantilly، نديرها 150 غرام d'eau، ندير l'eau minérale يكون frais، ومن بعد كي تطلع. نزيد لها une bonne cuillère à soupe تاع la poudre de cacao، قلت لكم toujours نوعية مليحه، ونزيد لها 50 grammes de chocolat يكون fondu. Alors واش نديرو دوكا؟ نديرها au congélateur maximum 3 heures باش تشد روحها bien، باش كي نديموليه نعاود نماسكيها toujours ب chantilly chocolat، ومن بعد نديرو le glaçage au chocolat. À tout de suite. Pour le glaçage au chocolat، انا درت هنايا au bain-marie دوبت 500 grammes de chocolat، وعندي هنايا 223 غرام، وهنا عندي la margarine 50 grammes. Alors كي دوبت les 500 غرام باش نخدمو le glaçage تاعنا، normalement الحليب لازم يكون سخون. الحليب normalement بشوية بشويه. ويشد روحو بعد يتلاقى. نزيدلو نكملو كاع la quantité تاع الحليب اللي قلنا، حليب سخونة. Voilà، كملتها كامل. Voilà، دوكا هنا نزيدلو les 50 غرام تاع la margarine باش يذوب هو سخون، باش تمد هذيك la brillance. هذا هو le glaçage تاعنا. هاد le glaçage تقدروا تستعملوه par exemple le jour même، et comme تقدروا توجدوه وتخبوه في une boîte، تغلقوا عليه وتخبوه في au frais، ديروه في فريجيدير، زعما تستعملوه le lendemain ولا un autre jour تعاودوا ديروه au bain-marie. هذا ما كان. Voilà voilà، شوفوا ال glaçage تاعنا يبريي و il est bon، bien sûr كي ديروا شوكولا المليحه. Voilà le glaçage لازم يكون tiède، بالكم لازمش يكون سخون. بسم الله. Voilà، انا نخليه يقطر bien ومن بعد نولي ليكم ان شاء الله. Voilà la recette d'aujourd'hui اللي درناها معاكم، moelleux chocolat au glaçage de chocolat. انا ديكوريتها ب les noisettes ودرت لها la feuille d'or. نتوما تقدروا تخلوها simple et comme تقدروا ديروا le choix ليكم. Et comme toujours، ولا تحبوا جديد ديروا j'aime، يلحقكم جديد. À la prochaine.